في شتات أتاك وأنت أخبر بالنوايا جهول ظالم وعليه بعد من التسويف أوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمانة أستاذ لقمان جامعة جامعة اسمع أمانة كنا باسيس يروني في نتخنم يوني في كلاس وهو متى وفا شرط إن تخنموا في إرادة من شرط إلى فاميل إن اسمع لي يوني في أمانة كم بيك كمه إنكم جتوا مال أكتة يو بيخنا نخننا يو هم بيكين أمو أكنا نوف ديبتني جا ونقول أكاسيمي عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت أخبر بالنوايا جهول ظالم. إنن إن شاء الله أكرمت تاي درا يجرى هاي خمو كي هاي لا أركان دنيمي إسين رايخ نو يجرى يخار إن شاء الله كنا إساني قفاية أنا فكرت خنوتو أستاذ كينيا جا أنا تو يسيرين دبسا إن شاء الله أكس جلت صوم أجان جتشو أكما إسان دبتني جران كنا خنا حاجة تكو برسنتا حاجة تكا إرتابي خني تجراني برسنتا حاجة تكا بيخوتو إساني فافيه جتشو إيجا أكاسي أكمي خناو يالو دنديسني مالا كذا يا ربي يالو دنديو سلام عليكم مو حلاوة كان في دمو ما الفيرو حلاوة مو جاجروا جاجرة تقول أكاسي هاي أبشر أكاسي إن شاء الله نما خلنا خنا إسنيف كوري تلمام اللين إسنيف تمفاتو كيسن بيتن اللين بينا إن شاء الله أكاسي كنان كن إسنيف قبعوي أمانان أكمتي كنامت يجو أكنتي إن شاء الله إسان اللين أكني فخنا كتي بابا خنياف yeroo hedduu xaaranii jiranii kun itti xiqqaataa ammaaf garuu waanuma dandeenyu haganuuf mijjaaye yeroodhaaf laal gammachuu guyyaa har'aan tanaa dabarsuurra jenneeti waan kana goone fuulduraafis gana yeroo dheeraa karaa dheeraa wajjin jiraachuu teenya kun 0.1 dhibbarraa isaan gammachiisuudhaaf nutti xiqqaataa gana kanaafuu ganaadha fuula duraaf inshaallah gammachiifachuu teenya baabaa keenya. جانيتي لابتوبي إن شاء الله HP SSD